السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مضافان غيعز الماني مهجام. نتمنى ان شاء الله تفاقك اليوم مليح مرة كالعادة. نهار السلماني نجي التصواد نستيشخ السوق نتندين تنغوز غنغان تقريبا زي قبر رعير. نهار نقديج الجولة غنخزع الاجواء كالعادة ما مشيت جاندا. الجالية نغوي يسعدوا العطلة القارصة سيدي بصحتكم ان شاء الله تفسعدوا الصحة دير هنا اني قاكينا عادة قارص كذلك. نتمنى تستسعدوا ملي غتستسعدوا من العطله عاود سجن نخا. المنايا الاخوان ويخزان القناه من هذه كيش ابوني ديج لايك ديالني كالعاده فضلا وليس امرا. يلا قيم فكين غنزع الاجواء الاخوان. الاجواء مشتوره من الاخوان قناه. السوق ما شاء الله يا عمار خضاف رزقنا ربي موجود. الحمد لله. قناه عاود شاهد ما شاء الله البركه موجود. شاهد صباح الخير السلام عليكم. ما باش تجي كلشي مليح هنا الحمد لله. ما باش تورا مع الاخوان نهار غا شاهد قال لي افتتاح زي شاهد هرواني راه الحمد لله. شاهدنا اش ما باش تجي باش تسعدوا ذراعي كلشي مليح الحمد لله. هارب السر الاخوان شحال قرب سر نهار شاهدنا 7 دور الاخوان. ان الشمراره الاخوان انهم 6 دور وما شاء الله رب سر بلادي هدف. اي بطاطا 9 دور الاخوان انهم 9 دور. اس كذلك اللوبيت ما مشيت وراه مهقات 1200 الاخوان يتلقى نهار يخزوا شاهدنا. امين يخزوا 10 دور بدنجر كيف الاخوان. فلفل رومي الخيار 16 طوماطيش هالشي 10 دور الاخوان. كاين نظير عاود مانيش ديو ساد اللي عاشر زاكور تبارك الله. شحال هذه الني ديكا 7 دور الاخوان. اذا منا شاهد يوضير 1200. لا نخصها ذيس ميلون من يادور تبارك الله. شاهد نخصش سقسي فسوس ما نقلا شي تعجب ديالي واه تعجب ابويا واش ابويا فا يقيم شاه. لا ها ابويا فا طبيعي يا صاحبي واه ولكن خويا كاع شويه فيني عاود مصص قناه شعرانا شعرانا تاخذ بلايص تما يتجان وغايطيح ابويا فقط واري ليش لا باش هذه من سوا دير خو عاد غاسه مشنس. ايوا لا بويا فا الاقدميه. يلا شاهد تحياتي. يلا هما على الاخوان نكمل انخزا ميمون عوض من غازدا غامين. ميمون قد سلمني كالعاده. ها الفرفار الدواء ها الليمون المهم كلشي موجود. هاي تفسر ذا ميمون ما باش تجي صحتش بخير كلشي مليح تبارك الله. اللهم بارك الاخوان الله يعزك ميمون. واش ما باش تجي باش تعيد كلشي مليح الحمد لله. شو سيقدروا طار شويه تاش سقسي خير عيد وخير عيد كيعذو الحمد لله. اللهم لك الحمد. حوري فغ 5 سي الحمد لله. واش نهار الاجواء ديال السوق كالعاده وشي موجود. يلا الليمون شحال كان نهار الليمون ونازل ليه 28. ايوا الاخوان 4 6 دور كروم 7 تشوغا روح ميمون كذلك انهم 7 دراهم. شو غينهم 7 دور. هذه سيده غيني رخيه في الشاف وسبحان الله منايا يقيم الشيبه بالارنجه الاخوان تغون سعقاري نقارس خميدي تفرحمو الا يمكن يوذان ما تستعمل المنزل السلم خو اغلبيه يوذان تعجب سن الحاج تصمطوها الاخوان كنحمو يقصح شويه. ايوا تا خصهاش تهقت المنايا هذا غير الاثمنه ميمون. شحال كار خيا نهار اليوم بغا نيان ترى مي تخساش 20 دور فهم شحال ني غاش لا رنجت الشيبه شحال نسعقا يقيم عاد موجود تبارك الله. شحال كا خويا 8 دور الشيبه صافي سري غاش 200 لا والو الشيبه باغش انا عرض الشيبه
شي بدره درهم الاخوان. القصبه كان 1200 1200 يا 4. كيف ايوا ايش عربي ترى هادو روزيتا ومنايا الناث من عيد الكروم 7 واه درهم 40 موافق 6 6 دورو 6 كيلو 7 درهم. واخا اش قسينو نهار خص شي ما البلايه شي تعجب نديا الريف البلاية تعجبني شويه فعلا سبحان الله رفع نقول لي البلاية تجي الله يخلي من النهار المليح يعيز اخي كيعزل ماشي واقي بشا بويا فعلا الله يخليه موجود عاد ثمانية ما نوزرو تبارك الله. المهم في النيد النمرو بويا فعلا بحال يخلي من النهار نمرو واحد نمرو واحد يلا سوق الخاوي يلا تحياتي شكابي مو اللهم شي حظ انا عاد غا مصطفى الاخوان. مصطفى ما مش تجي صحتش بخير 10 على 10 ياك الحمد لله. اقوم الاخوان ميلون ما شاء الله غانتم شحال كا ميلون نهار مصطفى 10 دور رباقوق قران الشهديه ياكل شي رباقوق ايوا تما خافي تكشا نهار ايوا محمد ما مش تجي صحتش بخير وشي مليح اقوم هار فيرس نهار غا شحال كا فيرس 40 دور هار خوخ شحال كا خوخ 30 الشهديه يوضير رضاضير تبارك الله اللهم بارك. اسقسي خصك خابويا هو خصك تسقسي من بلاياش تعجب نديا الريف واش برايا وفي السنه ديش برايا اللي تعجب ما نمشي مهم الساعة ايوا جيت تمواش واش الدراوره اش تسقى الدراوره لا غا كاربوني جيت تني بين شنت بلايات مواتبين زرمل جيت نشارنا ولا كناور وغاسبوا بريد الطوموبيل وغاسبوا بريد الطوموبيل ارديني تبارك الله ماشي خصها تسنيو انا محمد باش عاود ما راه تقاديني لبعض وتحوير نشاخ بلايا مالك رزقك قلت سمي يوضني تراح نقفو قالك وتحوير شي خصها غدا خلق عشان تسعه عشان تسعه واش تزار بلايا ما مش تغيما غاوني نرخو قبل على ليش شويه نتفاوت نيش خصها تزار عشان تسعه غاوني كاع مش تغيما ليني بلايا مالك ودي الشيشه المعرض يديني فارض اللي تيجي مع السني فوق الناس رقيقا والله ما مني راح والله ما مني يعقب هذيش نعاود يعني تبرات نشتقاض الله وني غيسعدوا ان شاء الله العطله دي شاو مشان صغي كون تما غامر وقت تكون نهار تقريبا نيش انا خويا ايوا تبرات نش هي تجمعن وني نروح نغاشاو مشان هذيك البريسيلا تنس هذه جمعه هذه صحه نيش انا خويا يلا محمدين وتحياتي باش يحفظ ربي. يلا الاخوان مش تسري منهم محمد اني سعدوا العطله بشانو مشان اثي نقاو غادي تجي شايمني الساهلي قد ضروري خاز نسيج كالعاده الساهلي ما مش تجير صحتش بخير وشي مليح ياك تبارك الله مشتو راه مع ربيعه الاخوان ياك سبحان الله مين يقعد نهار مما بينصار ولكن ربيع يتبان تغي ما قمشان الثمن لا ايوا عادي ترى هادو روني قطغوغ مش تسقسي قبر يرعي تغي تبارك الله نعناع جاي جميل خاص ياك ايوا لا اله الا الله اين خصك تسقسي خشك من بلاياش تعجب نديا الريف كلشي شي نشتن سبيسيال مون نمرو واحد مين تاعنا كلشي انهم السهلي كلشي الاخوه يلا السهلين وش يحفظ ربي تحياتي السهلين انهم كلشي الاخوه زعما غيرها انا عدو ذي هاني تغا عبد الحكيم انزامين غاس ان شاء الله هي بالتيخ يا الرزق ما مش تسلم كلشي موجود. ها عبد الحكيم ما مش تجي صحتش بخير كلشي مليح النشاط ما شاء الله كالعاده ودار ربي تبارك الله اللهم بارك من قدام شتوارا يا ان شاء الله يا قارص عبد الحكيم نيشان ايوا اللي غاش شي ديبوبري هنا عبد الحكيم وهذا المشكل من زي نيشان هذا شني قابي البركه نيشان اخويا عبد الحكيم السناغ نشي قابله ميت من غدا غاك بطاطا الطوماطيش ها الله يرحم والديك غدو هذا المشكل ماشي زعما بنادم غاصبوا الغرض هذه سوق خاص صحيح مانايا الاخوه نسقسي عبد الحكيم نهار طوماطيش شحال يلا باسم هاز كيدي يلا نخزع الاخوان عبد الحكيم هذا غيني الطوماطيش شحال عبد الحكيم شحال الطوماطيش قوم ما شاء الله جديد عاد زيد دير بصر
وين 7 و7 الاخوان شمرار 6 6 دورو لا هو شويه تربصر بالسنه بدا دياف خصها شي ايوا يعني شويه خصها شي هو يعني كاع شويه وشمرار 5 دورو بطاطا 10 دورو 10 دورو الاخوان انهم الشواحي عقشتها وين قاعد عاود فيها وين قاد كيف الاخوان 10 دورو خيزو 10 دورو 10 دورو فخساش غير شويه شحال 20 دورو طاح كلافوكا ودار السلاح يداش اللي زعما بهاد الجهه ايوا هذه قمشاني جهدت صافي روح بهاد الجهه 24 دورو اللوبيه 10 دورو النجار 10 دورو خيار 16 خيار 16 وزير بداوا اقشوا 6 6 دراهم الفلفل غير 24 غير 24 الاخوان اقشوا عاود حار 24 حاري مانيش ديوسا صوغيه وني تنتفرت وني بويا فعال مازال عزال شويه ان شاء الله حاجه تنزادين السناغ دروست واحد مشام يجنوق الشاديه ممكن استبل الشهديه مكنسه الاخوان تابل دراهم دور اقشوا خوك عاود كيف دابا الخوخ كيف الاخوان البنان 26 دور 26 البنان انا 1600 1600 الاخوان السناغ لاقا تفاح 24 دور تفاح 24 الاخوان الباقوق باقو 1200 1200 تبارك الله 6 باعه ما شاء الله هذيك كابي الماكله اللي زكسو يا غير غير 1200 1000 فرانك 1000 فرانك يلا شويه العصير شحال كان العصير انا قاعد شويه واه مليون 10 دور مليون كيف رقم واحد تبارك الله اللهم بارك والله الا بريمير شحال اخويا عبد 10 دور اموان الدريوش اموان تفرط كيف تبارك الله شويه حبان اللي عاود الطريق تبارك الله في دلالحه الاسباب نسمع دلالحه مش مانيش ديوسا دلالحه مانيش نمشي ما نمشي جيت دلالحه تواضر وطا واش كنتين دايز صافي شاكين دايز الدلاع تبارك الله تبارك الله واخا عبد الحكيم لا غاش تقصي وان بلايا شي تعجيب ندي الريف سلام عليكم باش جديد هما مليح مرض حس واش ضروري غاك شانيشت النمر واحد ايوا بالنسبه للمشغلين غير واش يسمع لي الحسيمه ضوض شويه فا عاود نهران السيور نيش بقى انا عاود كيف مارد شنو بيش تتسمى مارد الحورة نص عارف كيمر مارد الا نازون كي نتبرات راش كتفقد كيدي الا اني غيحنا غاشا ومشان اذ نقانا مشاني ماني غابحا غتشين لا سور غا زعما يني توين الماكله ذوينات اذ نقانا مشاني عرفت ماني تتن الله حمولي من زيد شتشانا التسخن صحيح صح نيش كانش الايمان انا ماني غاديش نقى نيشان ماني عاد عنداش ماني غقيم ذات السعدود السناغ ارخو زيدا ماني خاص نعاود ما هي مالو ايش انا خويا عبد الحكيم نهارك مورثو الاخوه هذيك كابي البركه امين اخويا عبد الحكيم راش كومه بس فينا شي حفظ ربي تحياتك اليوم غادي ربي يرزق يلا الاخوان نكمل الاخوان ها محمد كذلك السلام عليكم يوسف اش تجينا الصحه بخير استاذ مليح له صحابي بخير كلشي مليح الله يعزك الله ينورك بارك الله فيك الله يحفظك اقوم الاخوان مشتوران في الشاف اللهم بارك كالعاده شحال هكا 20 تماشك ثمن فيكس نهران 16 كيلو ايوه يعني مرة ثمن مرة قلي كيلو ثمن واحد عادي